إخواني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى الإخوان أنكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. مرحبا بكم في قناة إلكترونيات سيمو. اليوم الإخوان واحد المشكل اللي هو بسيط بزاف ولكن تعانيو منه الناس بزاف. المشكل فين كاين؟ الكاس ما مهرس ما والو، خدام مزيان. المشكل اللي كاين فاش كنخويو هنا شي ليكيد لداخل تيبدا يسيل لينا من هاد الجهه التحتانيه. تنخويو هنا شي ليكيد هنا تيبقى يسيل لينا من الجهه التحتانيه. اذا خليكم معي اخواني، اليوم غادي نشوفوا الحل اللي كاين باش نقادو هذا المشكل. اذا كيف ما قلت لكم اخواني، المشكل عندنا هاد لي كاس، يعني هاد الكيسان ديال مولينكس ما مهرس، ما كاين شق، ما كاين حتى شي حاجه. ولكن ان فوا تنبغيو نستعملوه نخويو فيه الليكيد او لا عصير او لا اي حاجه، المشكل اللي كيوقع فيه اخواني هو انه مع الدوران بالموتور تيبقى يسيل لينا من هاد الجهه التحتانيه، وهذا راه امر خطير. ممكن ان داك الماء يدخل المحرك ديال المولينكس وقدر يضيع لنا الموتور. المشكل فين كاين اخواني؟ ببساطه. اذا شوفوا معايا كيفاش غادي نلقاو المشكل. كل ما غادي نقوموا به اخواني غادي نحاولوا اننا نقبطوا هذا المساعده بشي حاجه اللي تكون يعني ما نقبطوش بيدينا لان تيكون ماضي. نحاولوا هنا ندوروا في لو سونس انفيرس، بحال الا غادي نزيروه هي غادي نرخفوا، يعني هنايا وندوروا هذه نجبدوها. تنحيدوا هذه، يكون عندها كرو ديالها. تنحيدوا هاد، نحاولوا اننا نجبدوا عندنا هاد الموس. المشكل فين كاين اخواني؟ المشكل كاين هنا في واحد الجوان، غادي نحاول انني نجبدو باش تشوفوه يا اخواني. هذا المشكل كيف ما قلت لكم اخواني يعني مطروح عند بزاف ديال الناس. كتلقى الكاس مازال جديد، حاجه نقيه اولا ديال الزاج اولا كيف ما كان، ولكن المشكل هو انه تيسيل والناس كتضطر انها تلوحو. ما نلوحوش، الفي يعني تو سامبلومون شنو يمكن لينا نديرو اخواني؟ نبدلو هذا الجوان هذا بالضبط. وهذا اخواني كيف ما كتشوفوا واحد الجوان اللي هو صغير خصو يتبدل، وهكذا كترجع الامور عاديه، وكتولي الامور يعني تولي الكاس ما تيسيل ما والو. لان هاد الجوان هذا شنو تيدير؟ هو اللي تيكون من هاد الجهه التحتانيه هنا، وتيخلي ان الكاس يعني فاش كنركبوه هنا مع هاد الحديده هذه اللي كتبان ما تيخليش الماء انه يهبط. ان فوا تيتقطع او لا تيضيع، هذاك هو المشكل اللي تيتطرح اخواني. يعني الجوان تيخلي الماء من غادي يدوز من هاد الجنيبات هادو وتيولي يهبط لينا الماء من هاد الجهه التحتانيه. اذا نتمنى اخواني انكم تكونوا استفدتوا معايا في هاد الحصه هذه. يعني المشكل بالضبط اخواني فين كاين؟ مشكل جوان، ان بتي جوان هو هذا. كاينين موجودين عند الناس اللي تيبيعوا لي بياس قطع الغيار ديال لي ماشين يعني لي بياس الكتروميناجير، دومونديوه بهذا الشكل هذا، وراهم كيتشابهوا اخواني بزاف كيتشابهوا. انا تنهضر على هذا الجوان هذا ماشي هذا اخواني. نتوما كتشوفوا جوان خفيف، الخدمه ديالو مهمه بزاف، لان فاش كتبقى تخدم بالكاس تيبدا يهبط لك الماء لتحت، يقدر يقيس لك المحرك، يقدر يضيعه، وتا ما تستخدمش في راحتك. يعني داك الماء اللي تيبقى يهبط كتقول مال هذا الكاس هذا واش قديم واش هو راه الكاس راه مازال مزيان نقي، ما كاين حتى شي موس كيقطع مزيان. ها هو بحال هذا الموس مازال ماضي اخواني، ولكن المشكل كاين عندنا في هذا الجوان. اذا كل ما علينا هو غادي نبدلوه بواحد اخر. ها هو جديد، وهذا نحاولوا ان نردوه للمكان ديالو بلاصتو. اذا كل ما علينا اخواني هو اننا نركبوا جوان جديد، ردوا هاد الجوان هذا جديد ديالنا، راه بدلناه بهذاك القديم كدا، ونعاودوا ردوا الامور كيف ما كانت المره الاولى. ردوا هاد لابياس للمكان ديالها.
هنا غنبقاو نزيرو بحال الا تنرخفو، يعني ديما لو سونس انفيرس، يعني اتجاه المعاكس. هكذا كتكون الامور رجعات اخواني مزيانه. نتمنى الاخوان انني نكون توفقت باش نشرح لكم هذا المشكل اللي كاين الكاس كيسيل رغم انه مازال جديد، وتكونوا لقيتوا الحل لهذا المشكل، تكونوا تبعتوا معايا الامور دقه دقه. الى عجبكم الفيديو ما فيها باس اخواني انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. شكرا اخواني على التتبع ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.